السلام عليكم من جديد في مطبخ مارين. ان شاء الله اليوم غنوجد معكم رول ديال الدجاج بالصبانيخ وشرائح ديال الفرماج. نمشيو ان شاء الله للمقادير وطريقه التحضير. اهلا اصدقائي من جديد. كيف ما كتشوفوا هذا هو القوام ديالنا. عندي هنايا الصدر ديال الدجاج، انا هنايا عندي صدر 1.5. نتوما كتقدروا ديروا اي شحال الكميه يعني اللي بغيتو نتوما ديروها. غادي دابا نستنى حتى طيب لي ديك الصبانيخ ونرجع معكم باش نكملوا هاد الوصفه هذه.
هنا اصدقائي كيف ما كتشوفوا ها الصبانيخ ديالي طفيت عليهم طابوا، غنحطهم جنب. غناخذ هذاك الدجاج وغندير عليه واحد البيضه كامله، وغنحاول نعجنو مزيان بيدي، نخلطو بيدي مزيان. غناخذ بابيل سلفوريزي او الورق البلاستيك ديال الطبخ، غنلصقوه هنا على البلا. هنا بعد ما حطيت ديك البلاستيك فوق البلا اللي كنخدم فيه، وزعت داك الدجاج وطلقته مزيان بيدي بحال اللي غنطلقوا شي عجينه، غير هو ما نرقوهش كاع بزاف. من بعد غنوزع فوق منه الصبانيخ ونعصرو من الماء باش ما يجيش عامر بالماء. غنوزع داك الصبانيخ كله فوق الدجاج، ومن بعد غنحط الشرائح ديال الفرomاج، غندير وحده حدا وحده حتى نغطي داك الدجاج وديك الصبانيخ كاملين، غنغطيهم كيف ما غيبان لكم. اللي ما عندهاش داك البلاستيك ديال المطبخ تستعمل اي بلاستيكه تاخديها وتقطعيها على جوج وتطلقيها فوق البلا ديالك فين كتخدمي، وديري نفس الطريقه ماشي مشكل واخا ما يكونش عندك. المهم الواحد خصو يجرب الحاجه وياخد فكره. غناخد من الطرف ديال البلاستيكه من الاول ديالها، نبدا كنلف غير بشويه كيف ما موضح عندكم في الفيديو. غنبدا كنلف حتى نكملها، وغير بشويه ما نتكيش بزاف، علاش؟ باش ما يخرجش داكشي اللي في الوسط. غنحاول نلف غير بالميكا، ما كنستعملش يدي، غير بالميكا، لان الدجاج راه صعيب باش تلفوه بيديكم، غيبدا يلصق لكم في يديكم وفي البلا وفي كل شيء، ضروري الميكا. كنحاول نقادو من الجناب لان الجناب ما واصلاش الميكا من الجناب في هاد الاخر. هنا غندير الميكا كيف ما كتشوفوا بالطول، يعني باش ماشي بالعرض، باش يصلح لي نخدم بيها، باش يشيط لي الميكا من الجناب ونخدم بيها. هانتوما كيف ما كتشوفوا نحاول نقادها، وغناخد الميكا من الجناب نشدها بيديا من الجناب كيف ما موضح في الفيديو. هانتوما كيف ما كتشوفوا مبغيتش نزرب هذا الفيديو باش تشوفوه مزيان، لان هذه المرحله ضروريه. هانتوما كيف ما كتشوفوا كنشدو من الجناب بجوج، وما كنحركوش يدينا، كنبداو مزيرين مع الجناب وكندورو غير هذاك الدجاج اللي كندوروه، نبقاو ندوروه يعني كيبدا كيتزير وكيبدا ياخذ بلاصتو وكيجي زوين، وكنعقدو في الاخير. شوفوا كيفاش جا يعني مقاد حتى كنحسوه تزير وتقاد، عاد كنعقدو منا ومنا. كنكرر هاد العمليه شي جوج المرات ولا ثلاثه، وكنحاول نقلب على ديك الفتحه ديال الميكا، اخر فتحه كنديرها في الوسط ديال الميكا ونولي نقلب، ونفس الطريقه كنديرها. كنكررها شي 4 المرات، تقدروا تكرروها حتى ل5 المرات 6 باش تاكدوا بان ما يدخلش الماء للدجاج وما يخسر لكمش الدجاج ديالكم. هانتوما اصدقائي انا درت الطنجره فيها الماء، غنشبر هذاك الدجاج انا عقدته من هنا ومن هنا كيف ما كتشوفوا، غنخشيه في وسط هذيك الطنجره اللي هي عامره بالماء. نحاول كيف ما قلنا نغطيه بالماء. دابا غنديرو فوق البوطه يغلى حتى نحس بالدجاج طاب مزيان ونرجع معكم ان شاء الله. هنا اصدقائي انا رجعت معكم بعد ما الدجاج ديالي طاب. انا هنايا خلطت واحد البيضه كامله بالصفر بالبيض ديالو، خلطته مزيان في هذه الصينيه. كنديروا شي حاجه اللي هي قد هذا الرولو ديال الدجاج، وكنحاول ندوز البيض عليه كامل من كل جهه. انا غنستعمل غير يدي
المقله عندي فوق البوطه كتسخن فيها الزيت. غناخد هنايا لا شابلور اللي عندي كنت دايرها نيت في الدار، يعني ما كنشريهاش، كنديرها في الدار. ملي كيبقى لي الخبز كنحكو في المحكه الغليظه، الحكاكه باش كنحكو البصله وكنديرو كينشف، ولا كنديرو في الطحانه من بعد، يعني فاش كيبس مزيان كنولي نطحنو بالمولينكس بهذيك الميكسور اللي عندي. كيرجع بهذا الشكل هذا، كنقلي به الحوت، نقلي به الدجاج، نقلي به كلشي. كنولي نعاود في لاشابلور من البيض، كنولي نعاود في لاشابلور باش غنديرها تقلى في المقله ديال الزيت بهذا الشكل هذا، ونعاود عاوتاني ندير في البيض. صدقوني يعني راه كتجي غزاله، هاد البوكلي هادي راه كتجي غزاله الصراحه د الله، غير جربوها. انا متاكده راكم الا جربتوها غتبداو تداوموا عليها، غتعجبكم. تقدروا ديروها حتى في الطيوف ديالكم في المقبلات. نحاول ندير البيض فيه كامل. الشكل ونعاود عاوتاني نديرو في الاشعريه. هانتوما بهذا الشكل هذا. بيضه وحده كافيه لان كيجي هو هذا، متحتاجوش كثر. غنحاول ندخلو لاشابلور مزيان. دابا غنهزها ونحطها في المقله فيها الزيت سخونه باش نقليوها. بحال هكا تقلى وحنا كنقلبوها باش تقلب كاع، يعني باش تطيب كاع من الجوانب كاملين. انا نقليها ونرجع معكم ان شاء الله. هنا اصدقائي ها هو الرول ديالنا ديال الدجاج اللي طيبنا، ها هو كيف ما كتشوفوا. غنقطعو غير بالشويوش. غنحاول صباعي نديرهم من هاد الجهه. هانتوما دابا مع الفرماج راه باقي مع سخون بزاف، الفرماج سايح. منين كيبرد شويوش ما كيبقاش هكا. غناخد هنايا واحد الكاغيط وغنبقى نحط فيه باش نقدم فيه. هانتوما شوفوا كيفاش كيجي غزال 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 غزال. وفي المذاق ما نقولكمش كيفاش كيجي في المذاق. انا غنكمل بهذه الطريقه، غنقطعو ونرجع ان شاء الله باش نوريكم الطبق التقديم. وها هما اصدقائي قطعتهم ودرتهم في الكويرطات كيف ما وريتكم. هانتوما بصراحه كيجيو غزالين غزالين، كيحمقوا شهوه منهم. حتى في المذاق زعما ما نقولكمش شي حاجه رائعه. يمكن لكم توجدوهم كيف ما قلت لكم للضياف ديالكم، يعني شي حاجه رائعه رائعه. كنتمنى تجربوهم وينالوا اعجابكم. ما تنساوش اصدقائي تدعموني في القناه وتابوناو وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وشكرا على المتابعه.